عيش صحي بمكونين 2 وبس، ودي الوصفة اللي انا خسيت عليها اكتر من 10 كيلو. سعرات الرغيف اقل من قطعة توست بني، وعلشان كده نقدر ناكل رغيفين في الوجبة الواحدة. هيديك احساس بالشبع ل6 ساعات، وفي نفس الوقت ما بيرفعش سكر الدم بسرعة. نصيحة لكل حد ما بيقدرش ياكل اي وجبة من غير عيش، جربوا الوصفة دي. سعراتها قليلة وعالية بالبروتين والالياف، هتشبعك وتخسسك من غير اي حرمان. وانتوا جربوا واحكموا بنفسكم. ما تنسوش اللايك والشير والكومنت الحلو والاشتراك في القناة عشان ما يفوتكوش اي فيديو جديد. في طبق كده هبدأ انزل ببيضتين، ملح وفلفل طبعا، واقلبهم شوية في السريع. تمام. بعد كده هنزل عليهم بنص كوب معياري من دقيق الشوفان، ونص كوب معياري كمان من دقيق القمح الكامل. طبعا دقيق القمح الكامل اللي انا بستخدمه هو سنبلة الفرات، وبيكون مكتوب عليه كده دقيق قمح كامل. تمام. وهنزل عليهم مبدئيا بنص كوب معياري من الميه، ونقلب ونشوف هنحتاج تاني ولا ايه النظام. طيب اللي عايز الوصفه كلها يا جماعه تبقى بدقيق شوفان ينفع، اللي عايزها كلها بدقيق قمح كامل ينفع. طيب اللي عايزها تكون خاليه من الجلوتين، استنوا معايا واحنا بنشتغل هقول لكم. اتفرجوا يعني على الوصفه معايا كده عشان تسمعوا ايه البدائل الخاليه من الجلوتين اللي تنفع للوصفه. وطالما يا حبايبي انا حاجات بقول اجاباتها وانا بشتغل في الفيديو، زي بدائل الدقيق، طريقه التسويه بالتفاصيل علشان تنجح معاكي، درجه الحراره وانتي بتسوي، وهكذا وهكذا، كل التركات والتفاصيل اللي بقولها علشان نجاح الوصفه. فالمطلوب من حضرتك ان انتي داخله عندي عايزه تتفرجي على وصفه صحيه عشان تجربيها وتنجح معاكي من اول تجربه، ان انتي تكملي مشاهده الفيديو. لقيتي حاجات انا مش مجاوباها ذكرتهاش في الفيديو، ابتدي بقى اساليها في التعليقات. لكن ما كنش انا بقول مثلا البدائل في الفيديو للدقيق او طريقه التسويه بالتفصيل وبعملها معاكم بدل المره 2، علشان اللي ما خدش باله في اول مره يشوفها في المره الثانيه، وتنزلي انت تكتبي لي تعليقات لاسئله انا جاوبتها بالفعل في الفيديو. تمام. انا ما بجاوبش على الاسئله اللي انا مجاوباها بالفعل في الفيديو. كده انا نزلت بنص كوب كمان من الميه، وثبت زي ما اتفقنا النص كوب المعياري علشان يبقى مناسب لكل الناس. دلوقتي كل الناس خلاص عندها الاكواب المعياريه دي. المفروض العجينه بتاعتي تبقى عجينه كريب، يعني خفيفه. لا بصوا يا جماعه، لما جيت اختبرها كده بالمعلقه القوام تقيل، محتاج يخف شويه كمان. هزود شويه ميه كمان. لازم تبقى عجينه خفيفه زي الكريب اهو. ايوه كده، ده القوام اللي انا عايزاه. شايفين؟ تحفه كده. وهشتغل في التسويه دلوقتي حالا، مش هسيبها تريح ولا حاجه خالص. تمام كده. انا حطيت الطاسه بتاعتي على النار، ودي طاسه تيفال اللي بيسالني ايه نوعها. تيفال. هدهنها مسحه زيت بسيطه جدا في البدايه، وانا معليه النار عليها لان لازم الطاسه تبقى سخنه قبل ما ننزل فيها بالعجينه. تمام كده. بالفعل الطاسه ابتدت تسخن. اخلي بقى النار متوسطه، ولا هاديه جدا ولا عاليه، علشان برضو العيش الكريب يستوي براحته تماما. ودي معايا العجينه، هبدا ان انا اقلبها بالشكل ده، بالطريقه دي. اعتبروا اول واحده بنسويها مع بعض دي كده اختبار للعجينه، هل هي مظبوطه ولا محتاجه تخف شويه او تتقل شويه. فباخد كده كميه مناسبه وانزل بيها في الطاسه، اوزعها بسرعه زي الكريب بالظبط، وهسيبها كده على نار متوسطه الحراره زي ما اتفقنا، لغايه لما هي من الجوانب كده تبتدي تفك من الجوانب بتاعه الطاسه، عشان اقدر اقلبها على الوش التاني. انا مش بقلبها بالعافيه، لما هي بتاخد لون من تحت ذهبي وتفك من الجوانب تقلبيها. ايه البدائل اللي بدقيق الخالي جلوتين اللي تنفع للوصفه دي؟ ينفع دقيق الذره، ينفع دقيق الحمص، ينفع دقيق الرز. هي دي الانواع اللي ممكن تستخدميها في الوصفه وتنجح معاكي جدا، وعملناها مع بعض قبل كده. كده فعلا اهي ابتدت تفك من جوانب الطاسه، وكده جاهزه تتقلب على الوش التاني. بسم الله نقلب. طبعا عيش الكريب معروف ان هو بينفخ كده وفي التسويه. دي ابيض، دي قمح كامل، دي شعير، اي نوع دي انا عملته معاكم عمل الحركه دي. لكن في النهايه الحركه دي بتكون مجرد وقت التسويه فقط، يعني هو ده مش في النهايه عيش تقدري تفتحيه وتحشيه خالص. انا بقلبه كده على كل وش شويه لغايه لما يبتدي ياخد لون ذهبي كده بسيط. بعد كده على طول بطلعه واغطيه بفوطه علشان يفضل معايا طري. بصوا يا جماعه، شايفين ازاي بينفخ ويفصل طبقتين عن بعض؟ مش معنى كده ان هو عيش تقدري تفتحيه وتحشيه، دي نفخه كدابه وقت التسويه بس.
موضوع بسيط جدا يا جماعة والله. اتفرجوا بس على الوصفة بالتفاصيل وشوفوا طريقة التسوية والتركات اللي انا بقولها لكم، صدقوني هتنجح معاكم من اول تجربة. اهم حاجة اظبطي قوام العجينة. وكده طبعا ده خلاص استوى، مش هطول عليه اكتر من كده في النار، هطلعه على طول واغطيه بفوطة علشان يفضل معايا طري. نكرر تاني نفس الخطوات مع بقية العجينة. هدهن الطاسة مسحة زيت وابدا اخد العجينه بتاعتي اقلبها بالشكل ده. حسيتي ان هي تقلت معاكي عبال ما سويتي اول رغيف، خففيها بشويه ميه. ده وارد يحصل لان هي فيها شوفان وفيها قمح كامل، الاتنين مليانين بالرده اللي بتمتص سوائل. وانزل كده بكبشه واحده من العجين. حطي كميه عجين مناسبه. هقول لكم بقى كده على الحاجات اللي انتوا بتعملوها بتبوظ معاكم الوصفه. في ناس في العيش ده على طول تقول لي ده طلع معايا معجن. هو احتمال من اتنين، يا اما انت اصلا العجينه بتاعتك مش مظبطاها، هي عجينه سميكه تخينه جدا، لما بتنزلي بالعجين في الطاسه فعلا بيعجن معاكي لان انت مش مظبطه قوامها. والاختيار التاني بالنسبه لي ان انت تبقي مظبطه فعلا قوام العجينه وخفيف وكل حاجه، لكن بتحطي كميه عجين كتير في الطاسه فبرضه هيعجن معاكي. مهم قوي ان انت تظبطي القوام وتنزلي بكميه عجين مناسبه لحجم الطاسه بتاعك. انت استخدمتي طاسه صغيره حطي كميه صغيره جدا من العجين، استخدمتي طاسه واسعه حطي كميه مناسبه للطاسه. الموضوع بسيط جدا بجد. انا مش عارفه اللي ما بينجحش معاهم الوصفه دي ليه. ده انا بحس ان انا واقفه بعملها معاكم كاني فاتحه لايف، يعني انتوا معايا بالتفاصيل وبجاوب على اسئله انتوا ممكن تسالوها في اللحظات دي. وده بيكون شكل العيش النهائي. بسم الله ما شاء الله، الكميه اللي انا عاملاها طلعت لي عيش كتير، حوالي 8 ترغيفه تقريبا. بصوا بقى طراوه العيش، بصوا الجمال، شايفين؟ تحفه. وحقيقي بعد تجربه انواع عيش كتيره جدا، دي افضل وصفه عيش ممكن تجربيها وتنتظمي عليها طول رحله التخسيس بتاعك. هتاخدي نتيجه تحفه في الشبع وفي التخسيس. بالنسبة للسعرات الحرارية في الرغيف الواحد 58 سعر حراري، يعني أقل من سعرات قطعة توست بني. ممكن تاكلي رغيف واحد أو رغيفين في الوجبة الواحدة، هيشبعك أكتر بكتير من العيش البلدي أو حتى من التوست، لأنه فيه بروتين من البيض وفيه ألياف عالية جدا من الشوفان والقمح الكامل. جربوا واحكموا انتوا بنفسكم في إحساس الشبع.